سلام البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. اليوم البنات غنشارك معكم واحد العصير اللي كيجي منعش وكيجي زوين، خصوصا في رمضان. راه ما تقدروش تستغناو عليه الا جربتوه. آه كنحتاجوا البنات في هذا العصير، كنحتاجوا لواحد الحامضه. كنحتاجوا حامضه بقشورها، كنحتاجوا 3 الليمونات كنحيدوا لهم القشره وكنحيدوا لهم حتى ديك القشره البيضاء كيف ما كتشوفوا معايا في الفيديو. وكنحيدوا لهم البنات حتى العظومه من الليمون والعظومه ديال الحامض باش ما يديروش لنا ديك المروره في العصير. صافي البنات، كنطحنوه وتابعوا معايا الطريقه. كيف ما كتشوفوا معايا انا غادي نطحنو. راه كنحتاجوا لهاد 3 الليمونات وحامضه، كنحتاجوا ايطر ونص ديال الماء. غنطحن غير بشويه، ومن بعد غنضيف الكميه كامله ديال الماء. كيف ما كتشوفوا من بعد ما طحن غنصفيو في واحد الصفه اللي يكون رقيق على هاد الشكل هذا. وصافي البنات، حنايا كنصفيو فيه وكنزيدو الماء باش ما يبقاش لينا، يتصفى مزيان هذاك اللي غيبقى لينا، داك التخت ديال الليمون والحامض. المهم دوك القشور كاملين كيتصفاو كيحيدوا. صافي وكنزيدوا الماء كامل. صافي وعاد كنديروا السنيده، ما كنديروهاش في الاول، ما كنديروها حتى الاخر، وكنحركوها مزيان في العصير حتى كتذوب. وصافي البنات، وها العصير ديالنا وجد، راه ساهل. نتمنى انكم تجربوه وتخليوا لي كيف جاكم في التعاليق، وما تنساوش تدعموا القناة بالاشتراك والى فيديو اخر ان شاء الله، ونخليكم مع تتمة الفيديو.